اذا السلام عليكم، معكم الاستاذ احمد. كيف ما لاحظتوا، كنت déjà لحت الفيديوهات ديال l'amortissement كاملين اللي خدمت فيهم كاع les cas، ودابا باذن الله غادي نبداو نخدمو يعني les provisions. غادي نبداو يعني ب les créances اللي هما اللي كيكونوا شوية صعاب على التلاميذ. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا، هاد التمرين هذا، هاد التمرين اللي انا جامع فيه كاع les cas اللي يمكن لهم يتحطوا كلهم، ويعني غادي نخرجوه وغنوريكم يعني الطرق كيفاش نخرجوه. اذا كيف ما كتشوفوا معايا، عندنا واحد le tableau فيه les clients، فيه les créances، règlements، ال provisions، les observations. اذا كيفاش نشرح لكم provision؟ دابا حنايا ملي كنتعاملوا مع شي client، يعني كيفاش كنديروا ليه provision اللي هي كنتوقعوا بواحد الخساره. دابا ملي كنتعاملوا مع شي client وكنبيعوا ليه la marchandise ولا كنبيعوا ليه اي حاجه، ولكن à crédit، يعني ما كيخلصناش. يعني ملي كنبيعوا ليه شي حاجة à crédit، كيف ما كتعرفوا، كنديروا في l'écriture كنديروا client في ال débit، وفي الكريدي كنديروا vente de marchandises ولا vente matière première ولا vente produit fini، المهم اي حاجه. اذا كدوز واحد المدة ما كيتعامل معنا لا ب effet لا بتا شي حاجه. كدوز واحد المده، كنقولوا ليه فلان راه خصك تخلصنا، يعني ما كيبقاش يجاوب مثلا في التليفون ولا كيبقى يتهرب علينا. هذيك الساعة ملي كنبداو نشكو فيه حنايا، يعني كنبداو نشكو في واحد الخساره، باقي رزقنا باقي ما رجعناش، يعني فلوسنا باقي ما دخلوش. يعني ملي كنبداو نشكو، ديك الساعة كنحطوا واحد les estimations بلي هذاك ال client يقدر يخلصنا مثلا غير في النص، ولا يقدر يخلصنا غير 20% من داكشي اللي كنتسالوه. يعني هذاك الشيء اللي كنتسالوه سميتو créance. هاد la créance هي حنا كنتسالو عباد الله، يعني الضد ديال dette. كاينين les dettes وكاينين les créances. les dettes هما كيتسالونا، و les créances حنا كنتسالو عباد الله. اذا كيف ما كتلاحظوا معنا، هنا عندنا ال client عالي في 2010، يعني la créance كانت في 2010، كنتسالو 84 الف درهم. ديما ال créance اللي كيحطوا لينا، كيحطوا لينا TTC، TTC، وحنا ال provision كنخدموها ب hors taxe. انا غنوريكم كلشي كيفاش كنخدموه. يعني حطوا لينا عالي كنتسالو 84 الف درهم في créance 2010، يعني le 31 12 2010. راه ملي كتشوفوا 2010، يعني le 31 12 2010. وكيجي عندنا في يعني في le début ديال 2011، يعني في le cours، يعني شهر 1 ولا 2 ولا 3 ولا 10 ولا 11، يعني كيخلصنا، عطانا واحد 24 الف درهم عطاها لينا. و déjà كنا درنا ليه provision في 2010 اللي هي 15000، و l'observation يعني قلنا هاد في 2011 تقدر تكون واحد ال provision ديال 20%، يعني نقدروا نضيعوا في 20% من هذاك le solde. هذاك le solde اللي بقى، شنو هو le solde؟ هو ال créance اللي كنا كنتسالوه اللي هي 84000 درهم، كنقصوها من هذاك الفلوس اللي عطانا اللي هي 24000 درهم، يعني 84 ناقص 24000 هي 60000 درهم، يعني 20% من هذيك 60000 درهم. يعني 60000 درهم راه TTC، خصنا نرجعو hors taxe باش ناخذ منها 20000 درهم. هادشي كامل غنشوفوه في الطابلو اللي رسمت اللي غادي نخدمو به. كتشوفوا عادل كذلك 72000 درهم اللي كنتسالوه في 2010، عطانا في 2011، يعني le cours وسط 2011، عطانا 26 36000 درهم، وكنا déjà دايرين les provisions في 2010 اللي هي 12000 درهم. وهنا في l'observation قال لك on pense récupérer 40% du solde، يعني on pense récupérer 40% du solde. حنا ال provision ديالنا شحال هي؟ 60%. علاش؟ حيت حنا نقدروا نرجعوا غير 40%. يعني في شحال خاسرين؟ خاسرين في 60%. درنا يعني 100 ناقص 40 عطاتنا 60. 60% هي اللي غنخسروا فيها، هي اللي غندير la provision. كذلك بدر كنتسالو 84000 درهم في 2010، في الاخر ديال 2010، عطانا في 2011، يعني le cours ديال 2011، 24000 درهم. ما كانتش عنده provision في 2010، وقلنا on perd 30% du solde، يعني غادي نخسروا 30%، يعني ال provision هي 30% من داك le solde اللي بقى. رضا كذلك كنتسالو 62000 درهم و400 درهم، 62400 درهم، عطانا 15600 درهم، وال provision في 2010 هي 7800. وقالوا لنا l'observation irrécouvrable، يعني irrécouvrable عمرنا ما غادي نرجعوا دوك الفلوس. بحال irrécouvrable بحال insolvable، بحال irrécouvrable، يعني صافي هرب هذاك ال client، كيف ما كنقولوا حنا ماشي راجل، هرب صافي، علق بالعقا. كنشوفوا معنا كريم، حتى هو كنتسالو 72000 درهم. ما عطانا والو، ما كاين لا règlement لا والو، ما درنا ليه la provision لا والو، وهرب لينا نيشان، حتى هو هرب، insolvable. اذا غادي نتلاقاو دابا مع التخراج، كيفاش غادي نخرجوا les provisions، ومن وراها كيفاش غادي نديروا les écritures. اذا كيف ما كتلاحظوا معنا، رسمنا déjà، كنا رسمت الطابلو، يعني هذا الطابلو هذا هو اللي كنخرجوا به كلشي. عندنا بلاصة ديال les clients، عندنا بلاصة ديال les créances اللي déjà عندنا في الطابلو اللي خصكم تنقلوه، يعني باش تبعوا معايا تنقلوا التمرين. créances كانوا déjà عاطينهم لينا TTC، هما هادو حطيتهم ورجعتهم hors taxe. يعني كيف ما الى بغيت نرجع من TTC ل hors taxe كنقسم على 1.2، يعني شديت 84 قسمتها على 1.2 عطاتني 70,000، 72 كذلك. اذا le règlement كيبقى TTC، règlement هما اللي عطاوه لينا وما حطيتو. le solde، شنو هو le solde؟ le solde هو ديك la créance اللي هي TTC، نقصناها من ال règlement TTC وحطينا ال montant TTC. كيفاش؟ 84,000 نقصتها من 24,000 عطاتني 60,000، 72,000 نقصتها من ال règlement اللي عطاني فلوس. دابا هاد la créance يعني ديك الفلوس اللي كنت كنتسالو وهو عطاني شي فلوس، يعني عطاني شي فلوس في وسط العام، يعني باش نسكت مثلا، ما عطانيش كلشي. اذا 72,000 غادي نقصها من 36,000 غادي تبقى 36,000، 84 نقصها من 24,000 هي 60، 62 و 62,400 نقصها من 15,600 عطاتني 46,800، 72,000 نقصها من 0 حيت ما عطاني والو 72. كذلك le solde باش نرجعو hors taxe كنقسم على 1.2، يعني من TTC ال hors taxe كنقسم على 1.2، 60,000 مقسوم على 1.2 50، 36,000 مقسوم على 1.2 هي 30,000، وغادا بحال هكا. اذا ال provision ديال 2010 كانوا عاطينها لينا في التمرين، كتبناها، كاينه عاطينا 15,000، 12,000، هنا ما عطينا والو غنديرو شريطه، هادي عاطينا، هادي ما عطينا والو نديرو شرطه. دابا كيف ما لاحظتوا معايا في التمرين، السي علي في l'observation ديال 2011، يعني ال provision ديال 2011، كانوا قالوا لينا، الى رجعتوا للتمرين، كانوا قالوا لينا 20% du solde، يعني 20% من هاد le solde. كيف ما قلت لكم، provision كنخدموا على hors taxe، يعني غادي نشدو 50,000 غادي نضربوها في 20%، هي اللي غادا تعطينا ال provision ديال 2011. 50,000 في 20% عطاتنا 10,000. كذلك السي عادل قال لنا on pense récupérer 40% du solde، يعني on pense récupérer 40% من هنا، يعني ال provision هي شحال؟ هي 60%، حيت حنا غادي نخسروا 60%. يعني عاوتاني غادي نشدو 30,000 غادي نضربوها في 60% غادي تعطينا 18,000 درهم. كذلك السي بدر قال لنا on pense de perdre 30% du solde، يعني 30% غادي نخسروها من le solde باش تعطينا provision ديال 2011، يعني غنشدو 50,000 غادي نضربوها في 30% غادي تعطينا 15,000. رضا قالوا لنا irrécouvrable، يعني هو هرب، ما عندوش provision في 2011. كذلك كريم قال لنا insolvable، حتى هو راه هرب، ما عندوش provision في 2011. دابا ال réajustement، كيفاش كنحسبوا ال réajustement؟ اللي هي ساهله، كنجيو كنشوفوا ال provision ديال 2011 كنقصوها من ال provision ديال 2010. عندنا 10,000 ناقص 15,000 هي ناقص 5000. كيف ما كتلاحظوا معنا، هنا عندنا dotation ولا reprise. dotation هي plus، يعني الا خرج لينا الخارج plus غنحطوه هنا، خرج لينا الخارج moins غنحطوه هنا. اذا 10,000 ناقص 15,000 هي ناقص 15 5000، كنكتبوا هنا 5000. la perte، امتى كنديروا هاد la perte؟ ملي كيهرب لينا ال client. هنا ما هرب لينا ما والو، ما كاين والو. كذلك عادل عندنا 2011 18,000، غنقصوها من 12,000 غتعطينا هي 6000، غنحطوها في ال dotation، ما هربش لينا ما والو، ما كاينه la perte لا والو. بدر كذلك عندنا provision 2011 15,000، 2010 ما عندناش، يعني 15,000 ناقص 0 هي 15,000، غنحطوها في dotation اللي هي plus. ال perte ما عندنا، ما هرب لينا ما حتى شي حاجه، ما كاين والو، الشرطه. دابا رضا وكريم ولا هما اللي هربوا لينا. كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا، رضا. رضا déjà ما عندوش provision في 2011، يعني zéro. Zéro ناقص provision ديال 2010 اللي هي 7800، zéro ناقص 7800 هي ناقص 7800، غنحطوها في reprise. يعني عندنا السي رضا، رضا راه هرب، يعني هرب بالفلوس. شحال بقينا كنتسالوه؟ كنا كنتسالوه 62400، عطانا 15600، ولينا كنتسالوه 46800. هاد الشيء هو اللي ولينا كنتسالوه، يعني la perte كنحطوها hors taxe. ها هي 46800، قسمناها على 1.2، عطاتنا 39000، هي اللي حطينا هنا. يعني هرب لينا بهاد الفلوس ديال 39000 درهم، هي اللي هرب لينا بها. كذلك كريم، كنا كنتسالو 72000 درهم TTC، رجعنا hors taxe 60000 درهم، ما عطانا حتى ريال، ما كاين لا règlement لا والو، يعني باقي كنتسالوه نفس le montant اللي هو 72000 درهم TTC، ولكن حنا كنبغيو ال hors taxe اللي هي 60000، اللي هي 60000 هي اللي هرب لينا بها سي كريم. اذا كيف ما لاحظتوا معنا، دابا حنايا سالينا التخراج ديال les provisions، سالينا التخراج ديال كلشي، دابا بقاو لينا غير les écritures. نشوفوا les écritures. اذا كيف ما كتشوفوا les écritures، غادي نبداو بالسي علي. يعني علي كان déjà عنده في الطابلو، علي déjà خرج لينا reprise ماشي dotation، يعني عندنا diminution ديال provision، غادي نديرو ليه l'écriture ديال reprise. هي هذه l'écriture ديال reprise، يعني diminution ديال provision، هذه هي l'écriture، يعني provision pour dépréciation client et comptes rattachés في ال débit، reprise pour provision dépréciation actif circulant في ال débit، ب le montant اللي حطينا في ال reprise اللي هو 5000، اللي هو اللي خرج لينا هنا هذا. وكنكتبو في libellé client علي، ضروري ما نكتبوها. اذا ندوزو ل client عادل. عادل déjà كانت خرجت لينا dotation، يعني plus، déjà خرجت لينا plus، يعني هو déjà كانت عنده provision 2010 2011، درنا ناقص، خرجت لينا plus اللي هي 6000. غادي نديرو ليه dotation d'exploitation، provision pour dépréciation d'actifs circulants في débit، و provision pour dépréciation client et comptes rattachés في الكريدي، وغادي نديرو ليه le montant ديال 6000. كيف ما كتلاحظوا معايا، عادل عنده augmentation ديال provision. اذا كيف ما كنلاحظوا بين l'augmentation و diminution، كيف ما كتلاحظوا ف l'augmentation كان débiter و le compte 6196 وكان créditer و 3942، و par contre في ال diminution هاد le compte ديال 3942 اللي كان في الكريدي كيولي في ال débit، وهاد le compte ديال 6196 كيولي 7196 في الكريدي اللي هو هذا، يعني عادي وبين. دابا ندوزو لل client بدر. كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا، بدر ما كانتش عنده provision ديال 2010، يعني ما كانتش، يعني في 2011 يلاه بدينا كنتوقعوا ليه، يلاه درنا création ديال provision. امتى كنديرو création ديال provision؟ ملي ما كتكونش عنده provision قديمه وكتولي عنده provision جديده وكتخرج لينا نيت dotation جديده. اذا في la création déjà كنا كنتعاملوا مع client، كيف ما كتعقلوا، كيف ما ملي بعنا ليه كنا درنا client في ال débit ودرنا vente de marchandises في الكريدي. ملي شكينا فيه كتولي client douteux litigieux في ال débit، وكان كنحيدو، كن annuler و داك ال client، ما كنبقاوش نتعاملوا مع ال client اللي كنا كنعرفو، ولينا كنتعاملوا مع ال client اللي مشكوك فيه. اذا client douteux litigieux، client douteux litigieux في ال débit و client في الكريدي، وكنحطوا ليه le montant ديال ال créance اللي هو 84000، يعني ال montant اللي كنتسالوه ها هو. السي بدر كنا كنتسالو 84000، كنحطوا ليه 84000. Directement من وراها كنديروا ليه l'écriture ديال l'augmentation اللي كنا درنا هنا العادل، هي اللي كتعاود هنا، ولكن ب le montant ديال provision اللي خرج لينا 15000 اللي هو هذا. دابا بقى لينا رضا وكريم، يعني هادوك اللي ماشي رجال اللي هربوا لينا. كاين فرق. دابا رضا، كيف ما كتلاحظوا معايا، رضا كانت عنده provision قديمه، كانت عنده provision قديمه في 2010، ولكن كريم ما كانتش عنده. يلا لاحظوا الفرق، هذا كانت عنده وهذا ما كانتش عنده، يعني غادي يختلفوا في les écritures. نبداو برضا. رضا كانت عنده provision في 2010، اذا رضا كنديروا ليه perte sur créances irrécouvrables في ال débit، état TVA facturée في ال débit، و client douteux litigieux في الكريدي، و في ال montant كنحطو 39000 اللي بقات اللي هي hors taxe، كنحطوها في la perte. وال client douteux اللي تيجي كنحطوا ليه le solde كيف ما كتلاحظوا TTC اللي هو 46800، اللي هي هذه 46800 TTC، وال perte كنحطوا ليه ال montant hors taxe. اذا باش نلقاو ال TVA كنديرو TTC ناقص ال hors taxe، كتعطينا 7800. اذا 46800 كنقصوها من 39000 كتعطينا 7800، باش ن équilibrer يو من هنا ومن هنا. نعاود، اذا هنايا الفلوس اللي هرب لينا بهم رضا اللي هما هادو، حنا شحال كنا بقينا كنتسالوه؟ بقينا كنتسالوه 46000 درهم و800، هي اللي هرب لينا بها. ها هي اللي خرجنا هنايا في الكريدي. وفي ال débit كنحطوا ال hors taxe ديال هاد 46800، كنحطوها la perte sur créance، وكنحطوا ال TVA ديالها اللي هي ناقص هادي، ومن وراها directement كنديروا l'annulation ديال provision اللي هي la même écriture ديال ال reprise اللي درنا للسي علي، بحالها بحالها، هي اللي كنحطوها هنايا directement ب le montant ديال 7800. علاش؟ حيت déjà كانت عندنا reprise، غنديروا ليه l'écriture ديال reprise ديال 7800، غنحطوها ليه هنا وغادي نكتبوا سميت رضا. دابا par contre رضا وكريم، كيف ما قلنا، رضا كانت عنده provision 2010 وكريم ما كانتش عنده، يعني ماشي les mêmes écritures. اذا كريم غادي تكون عنده écriture وحده اللي هي créance devenue irrécouvrable. شوفوا الفرق، هنا perte sur créance irrécouvrable 6182، هنا créance devenue irrécouvrable يعني 6585، وكتبقى état TVA facturée. هنا كانت client douteux litigieux، هنا كتولي client. علاش؟ حيت هرب، عمرنا ما تعاملنا معاه، جا نيشان وهرب. كنديروا ليه يعني ال montant، le solde ديالو باش اللي كنا كنتسالو هو 72000، هي اللي خرجات. وكذلك هنا كنحطوا ليه montant hors taxe وكنشدو TTC كنقصوهم ال hors taxe وكنحطوه في ال TVA. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا، يعني فهمتوا هاد l'exercice اللي جمعت فيه كل شيء، يعني ما خليت فيه حتى شي حاجة من les créances. نتمنى تكونوا يعني وصلاتكم الفكره. وكيف ما كتعرفوا، هادشي كامل انا راني دايرو في الكتاب اللي غادي نلوح في ال description، يعني اللي déjà لحتو في واحد le site اللي ك télécharger فابور gratuit، فيه les amortissements، les provisions، فيه كلشي. تقدر بهذاك الكتاب تجيب به 14 ل 20 ولا 16، يعني 20 ل 20 راه ما غاديش تجيبها، حيت انا عارفك ما غاديش تجيبها، حيت انت ما بغيتيش تجيبها. اذا غادي تلقاو كلشي في la description، ونتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله، والله يوفقكم. السلام عليكم، معكم أستاذ أحمد. كيف ما كتعرفوا، في la vidéo اللي فاتت كنت شرحت les provisions، les créances، يعني les clients كيف امتى كيهربوا، امتى كيديروا، امتى كيديروا. دابا ان شاء الله غادي نشرح لكم TP او TVP، يعني les titres de participation et les titres valeur de placement. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا، هنايا كاين واحد الجدول اللي هو عبارة عن تمرين، يعني غادي نحاولوا نفهموه ونخرجوا les provisions، نديروا لهم les écritures. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا، اول حاجة ال provision كيف ما قلناها كنديروها على ملي كنتوقعوا خساره، يعني ملي غادي نخسروا، يعني ملي كتكون واحد la perte عا باش كن traiter يو la provision. كذلك هنايا في les TP TVP اللي هما عبارة على des actions اللي كيتباعوا في la bourse، يعني les actions كيتباعوا كيتشراو في la bourse، الثمن كيطلع ديالهم، الثمن بعض المرات كيهبط على حساب ال marché. كنلاحظوا les noms يعني ديال les actions، كاينه X، Y، Z، la nature soit TP soit TVP، راهم نفس الحساب، نفس الحساب كيفاش كنحسبوا les provisions. انا درت TP بزرق و V وسطهم، يعني بحال TP بحال TVP في الحساب، اما في ال journal لا، في les écritures لا. اذا كتشوفوا la quantité، عندنا 100 من X و 200، 100 اكسيون من X و 200 اكسيون من Y و 300 اكسيون من Z. Le prix unitaire، يعني le prix، كل اكسيون شريناها ب 50 درهم، الاخرين 70 و les autres 100. دابا le cours يعني بحال قلتي هذاك الثمن. الثمن اللي كتسوى في 2010. يعني في la bourse كيكون واحد الثمن، انت كتشريها مثلا ب 50 درهم، soit كتطلع soit كتنزل. اذا حنا كيف ما قلنا، ال provision كنديروها ملي كينزلوا الفلوس، يعني ملي كينزل الثمن ديال هذيك اللعيبة اللي انت باغي تبيع ولا باغي تشري. يعني ملي كينزل الثمن عاد باش كنديروا ليها provision، اما ملي كيطلع ما كتكون حتى شي provision. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا، في X كاين le cours ديال 2010 اللي هو 52 par rapport مع ال prix unitaire بشحال شريناه حنا ب 50، يعني ولا 52، يعني ما غاديش نتريطيو ال provision في 2010. وفي 2011 ولا ب 45، وحنايا déjà شارينو ب 50، يعني كاينه واحد ال provision، يعني 50 كبر من 45. اذا كيفاش كنحسبوا ال provision؟ Provision كنحسبوها بحال هكا: كنديروا le prix unitaire moins le cours fois la quantité، و bien sûr le cours كيكون صغر من le prix unitaire. اذا نرجعوا Y، كذلك خدينا منها 200، خدينا ب 70 درهم الوحده، le cours في 2010 60، في le cours في 2011 68. و la cession، يعني ما بعنا ما حتى شي حاجه، ما بعناش les actions. دابا هنا la cession كاينين les quantités ديال شحال من اكسيون بعنا و le prix de vente، يعني le prix de cession بشحال بعنا. اذا Z عندنا 300 اكسيون، كل اكسيون شرينا ب 100 درهم، le cours في 2010 ب 91 91 درهم، و le cours في 2011 88. و la cession بعنا 100 اكسيون ب 70 درهم الوحده. La cession راها كانت في 2011، يعني la cession ديما كتكون في العام الاخراني. La cession بعناهم في 2011، يعني le cours ديال 2011 بعنا 100 اكسيون من Z، بعناهم ب 70 درهم الوحده. هاد les cessions، يعني هاد la quantité ديال la cession، le prix de cession، يعني ما كنخدموش بهم في ال provision، كنخدمو بهم في ال journal. اذا دابا ندوزو كيفاش غادي نحسبو ال provision في الطابلو اللي هو جاي. اذا كيف ما كتشوفوا معايا، هذا هو الطابلو اللي غادي نتريطيو فيه les provisions. عندنا la nature، يعني كلهم DTP ولا TVP، يعني بحال بحال، نفس الحساب، soit TP soit TVP. عندنا les titres ولا les noms ديال les actions. عندنا X كانت عندنا منها 100، حطينا كاع هاد المعطيات اللي كاينين هنا كلهم حطيناهم، كانوا عاطينهم لينا عا باش ال provision حنا غادي نحسبهم. اذا كانت عندنا 100 actions X، كل وحده شرينا ب 50 درهم. كيف ما قلنا، ما كايناش provision 2010. علاش؟ حيت le cours في 2010 ولا كبر من le prix unitaire. حنا كنقولوا امتى كنتريطيو provision؟ حتى كيكون le cours صغر من le prix unitaire. اذا يعني ما يمكنش لينا تكون عندنا provision، كنديروا شريطه. وفي 2011 كانت عندنا 45، يعني درنا القاعدة 50 ناقص 45 ضربناها في 100، يعني 50 ناقص 45 هي 5، في 100 هي 500. Alors باش نديرو ال réajustement، ديما كنديرو provision جديدة كنقصوها من ال provision القديمة اللي هي 500 ناقص 0 هي 500، خرجت لينا plus، غنحطوها في dotation. كذلك TP Y كانت عندنا 200 وحده، كل وحده شريناها ب 70، في le cours ديال 2010 كانت عندنا 60، اذا 60 صغر من 70، كاينه provision. 70 ناقص 60 fois 200، يعني le prix unitaire moins le cours، le prix unitaire moins le cours fois la quantité. 70 ناقص 60 هي 10، في 200 هي 2000، هي اللي غنحطو في 2010. وندوزو ل 2011، كذلك le cours في 2011 68، اذا 70 كبر من 68. 70 ناقص 60 68 اللي هي 2، في 200 هي 400، يعني جوج في 200 هي 400. باش نديرو ال réajustement، كنديرو ال provision جديدة كنقصوها من ال provision القديمة اللي هي 400 ناقص 2000 كتعطينا ناقص 1600، اللي كنحطو 1600 في ال reprise. Alors دابا هنا كيف ما كتشوفوا معايا في هاد Z، كيف ما قلنا في التمرين، Z déjà كانت عندنا 300 وحده، ولكن من هذيك 300 بعنا 100، يعني les cédés بعنا 100، وشحال بقات عندنا non cédés؟ بقات 200. دابا هاد Z كنقسموها على جوج، اللي هما cédés، Z cédés قلنا بعنا 100، واللي non cédés بقاو عندنا 200. Le même prix unitaire، شي كنا شريناهم ب 100 درهم، يعني 300 كنا شرينا ب 100 درهم، يعني 100 شرينا ب 100 درهم والاخرى ب 100 درهم عاديه. Alors le cours في 2010 كانت عندنا. 91، يعني 91 صغر من 100. اذا غادي نديرو القاعده: 100 ناقص 91 fois la quantité. 100 ناقص 91 اللي هي 9 fois la quantité cédée هي 100، هي 900. وكذلك 100 ناقص 91 في 200 هي 1200، يعني 9 في 200 1800، عفوا. اذا ندوزو ل 2011. كيف ما كتعرفوا، 2011، حنا في 2011 بعنا هاد ال100، يعني هاد ال100 خرجت في 2011. هاد les aides cédées بعناهم في 2011، يعني في 2011 ما نديرو لهم حتى شي provision. في 2011 ما بقاوش عندنا، بعناهم، لحناهم. اذا بعناهم يعني مشاو عند موالهم. باش نديرو ال réajustement كنديرو جديدة ناقص قديمه، يعني 0 ناقص 900 هي ناقص 900. نشوفوا دابا les non cédés. كيف ما كتشوفوا هنا، عندنا le cours في 2011 88. اذا 88 صغر من 100، يعني le prix unitaire moins le cours fois la quantité non cédée اللي هي 100. 100 ناقص 88 fois 200 اللي هي 12 في 200 هي 2400. نديرو provision جديده، نقصوها من القديمه، غادي تعطينا plus 600 اللي غنحطوها في ال dotation. اذا كيف ما شفتو دابا كيفاش كنخرجوا les provisions، غادي نشوفوا دابا les écritures. اذا كيف ما كنا لاحظنا، les écritures اللي قبل ديال les créances هما كانت فيهم dotation، reprise، كانت فيهم بزاف ديال الحوايج. كذلك حتى هنا غادي نبداو ب les actions ديال X اللي عندهم dotation، يعني غنديرو لهم les écritures ديال dotation اللي هي dotation pour provision pour dépréciation des immobilisations financières في débit و provision pour des titres de participation في الكريدي، وغنحطو لهم هذيك 500 اللي كنا خرجنا. كذلك دابا نديرو Y. Y اللي عندهم reprise ديال 1600، حتى هما كذلك غير كنقلبوا les écritures. هذه اللي كانت في الكريدي كتولي في ال débit، وهذه اللي كانت في ال débit كتولي في الكريدي، ولكن كنبدلوا ليها، كانت dotation كتولي reprise، وكنحطوا ليها ال montant ديالها 1600. يعني عندنا diminution في ال provision هنا، وهنا عندنا augmentation. دابا نديرو les écritures ديال les non cédés هما الاولين، عاد باش نديرو les écritures ديال la cession بوحدها. Les écritures ديال les non cédés، عندنا خرجوا لينا dotation، كذلك حتى هما غادي نديرو لهم l'écriture بحال الاولى ديال dotation. دابا بقاو لينا هادوك ال100، يعني هادوك ال100 اللي بعناهم، هادوك ال100 اللي كنا بعنا خاصنا نديرو ليهم les écritures. اذا اول حاجة كنبداو بها هي هاد l'écriture اللي كلها سميتها la cession، واللي من وراها سميتها sortie، و troisième سميتها annulation. تقريبا بحال les écritures ديال l'amortissement، غير هما مبدلين. عندنا دابا هنا بعض المرات في التمارين كيكتب لك هنا، كيقول لك بعنا 100 actions ب 70 درهم الوحده، و les frais ديال les services bancaires، ولا كيكتب لك ال commission، يعني الفلوس اللي اقتطعات لينا la banque، مثلا 80 درهم ولا 100 درهم، وال TVA هي 20% مثلا. كيقول لك ال TVA. اذا كيف ما كنت قلت لكم، بعض المرات كيكتبوا لكم ال commission، يعني commission bancaire 100 درهم، وال TVA ديال هاد ال commission 20%، يعني في la vente ملي كتكون عندنا la cession كاين اللي كيديروا ال commission، كاين اللي ما كيديروهاش. اذا الا كانوا داروها ولا ما كانوش داروها، حنا غادي نشوفوا les écritures كيفاش كيكونوا. اذا كنديروا la banque في ال débit و produit de cession des immobilisations financières في الكريدي، وكنديروا le montant ديال le prix de cession. هنا شنو هو le prix de cession؟ هو la quantité cédée fois le prix de cession، هو la quantité cédée اللي هي 100 fois le prix de vente اللي هي 170. ولكن الا كانوا دايرين لينا كيف ما قلنا هذيك commission وال TVA ديالها، كنزيدو هاد services bancaires وكنزيدو état TVA récupérable sur charges. في le montant ديالهم كنكتبو هذيك 100 درهم ديال ال commission، وكنديرو ال TVA ديال ال commission، يعني 100 مضروبة في 20%، وكنحطوها هنا. كيف ما قلت لكم، الا ما كانتش ال commission، كنديرو بونك، كنديرو produit de cession des immobilisations financières، وكنحطو هنا le prix de cession، يعني le prix de cession la quantité cédée fois le prix de cession، وكنحطو في la banque. كذلك كنحطو هنايا باش نديرو l'équilibre. اما الى كانت ال commission. وال TVA ديالو. كنزيدو هاد service bancaire، كنزيدو état TVA récupérable، كنديرو commission هنا، ال TVA ديال commission. وباش نلقاو الثمن ديال البنك، كنديرو هاد 7000، كنقصوها من هاد TVA وكنقصوها من ال commission، وكنكتبو داكشي اللي بقى هنايا باش نلقاو l'équilibre بين ال débit وال crédit. و la deuxième écriture، كنديرو la VNA des immobilisations financières cédées، كتكون في ال débit، وفي الكريدي كنخرجو titres de participation 251. Le montant ديالهم، كنحطو ال valeur origine، هذيك 100 actions اللي بعنا بشحال كنا شريناها. كيف ما كتشوفوا معايا هنا في l'exercice، كنا شرينا هذيك 100 actions، يعني اللي داخله في 300، كنا كلهم شريناهم ب 100 درهم الوحده، يعني 100 درهم مضروبه في la quantité cédée، 100 في 100 هي 10000 درهم، هي اللي كنحطو هنا. ومن وراها كنديرو l'annulation ديال هذيك ال provision اللي كانت déjà كانت خرجت لينا reprise ديال 900، كنديرو لها l'annulation، هي l'écriture ديال ال reprise اللي هي هذه، بحال هذه، كنحطوها هنايا وكنحطو le montant ديال 900. اذا دابا مازال لينا les écritures ديال TVP اللي هما اللي غادي نخدموهم دابا، اللي فيهم حتى هما فيهم dotation، فيهم reprise، وفيهم écriture وحده ديال la cession. اذا رجعوا التمرين ديالنا اللي كنا قلنا، يعني بحال TP بحال TVP في الحساب. دابا غادي نديرو les écritures ديال TVP. كيف ما كتلاحظوا، نفس التمرين، نفس التخراج، يعني دابا خاصنا غير les écritures ديال TVP. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا، TVP ديال X خرجت لينا فيها dotation، اللي هي هذه l'écriture ديال dotation TVP، يعني دابا X ولا TVP، dotation pour provision dépréciation des titres et valeurs de placement في débit ou provision pour dépréciation des titres et valeurs de placement في الكريدي، مع le montant ديال ال réajustement اللي خرجنا provision 500 ولا حطينا ديال X. كذلك Y، TVP ديال Y خرج لينا 1600 reprise، نديرو reprise، غادي نقلبو، هذا كان في الكريدي غيولي في ال débit، هذا كان في ال débit غيولي في الكريدي، ولكن ب reprise كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا 1600. كذلك les non cédés، يعني les non cédés حتى هما عندهم dotation اللي هي خرجت 600، اللي هما درنا لهم l'écriture ديال ال dotation كذلك. دابا هنا غادي يبقى عندنا مشكل في les cédés. دابا TVP ماشي بحال TP في les cédés. كيف ما شفتوا معنا، TP خدمناهم عاديين، يعني درنا les écritures كاملين ديال ال cession. هنا لا، هنا عندنا جوج ديال les écritures وخصنا نديرو غير وحده. كيفاش؟ دابا هنا كيف ما كتلاحظوا، بعنا 100 actions، كل وحده بعناها ب 70. حنا بشحال déjà شارينا؟ ب 100. اذا واش بعناها رابحين ولا خاسرين؟ حنا شريناها ب 100، كل وحده شريناها ب 100 وكل وحده بعناها ب 70، يعني خاسرين واحد la différence ديال 30 درهم. الا درنا le prix unitaire moins le prix de cession، يعني 100 درهم ناقص 70، غادي تعطينا خاسرين 30 درهم في كل اكسيون. يعني ملي كيكون عندنا خساره، ملي كنكونوا خاسرين، كنديروا هاد l'écriture، كنديروا بونك في ال débit وكنديروا charges nettes sur cession des TVP تاهي في ال débit، وكنديروا TVP في ال crédit. TVP كنعطيوها le montant، يعني ال valeur origine اللي هي بعنا 100 اكسيون، كل اكسيون شرينا ب 100، يعني 100 في 100 اللي هي 10000 درهم. و la banque كنعطيوها le prix de cession اللي هو بعنا كل اكسيون ب 70، يعني 100 في 70. و charges nettes كنعطيوها la différence، يعني شحال ديال الفلوس خسرنا. يعني حنايا شحال بعنا؟ 100، بعنا كل وحده ب 70 درهم، يعني كل وحده خاسرين فيها 30 درهم، يعني 30 درهم في 100، 30 في 100 هي 3000، كنحطوا la différence اللي هي 3000. وكذلك الا كان عندنا commission، يعني كانوا عاطينا commission، كنزيدو service bancaire، كنحطوا الثمن ديال ال commission، و état TVA récupérable كنحطوا ليها ال TVA ديال ال commission. وباش نلقاو la banque، كنديرو 10000 كنقصوها من 3000، كنقصوها من TVA و commission، كنحطوه هنا. اما الا ما كانتش commission ما كنديروهاش، كنحطو les montants عاديين. نعاود، le montant TVP كنحط ليه ال valeur origine، يعني la quantité cédée كنضربوها في le prix d'achat، يعني بعنا 100 اكسيون وكل وحده شرينا ب 100 درهم، كنديرو 100 في 100 اللي هي 10000. و ال charges nettes كنحطو لها la différence، حنايا كل وحده شرينا ب 100. وكل وحده بعناها ب 70، يعني 100 ناقص 70 هي 30، يعني كل وحده خاسرين فيها 30 درهم. حنا شحال بعنا من وحده؟ بعنا 100، يعني 100 في 30 هي 3000. و la banque le prix de cession، يعني بعنا 100 وكل وحده بعناها ب 70، يعني 100 في 70 هي 7000. اما الا كان العكس كذلك، هنا الا كان العكس، الا حيدنا هاد 70 ودرنا 120، يعني كل وحده بعناها ب 120 وحنا كل وحده شارينها ب 100. اما الا درنا العكس، يعني كنا déjà بعناهم ب 70، دابا لا، ولينا بعناهم ب 120 الوحده. كل اكسيون بعناها ب 120، حنا déjà شارينها ب 100 ودابا كل وحده بعناها ب 120، يعني كل اكسيون رابحين فيها 20 درهم. كيفاش غنعرفوها؟ نديرو 120 ناقص 100 اللي هي 20، كل اكسيون رابحين فيها 20 درهم. اذا لا كان عندنا الرباح، يعني plus-value، لكن هذوك البيعة والشريه ربحنا فيها، نفس l'écriture، غنديرو بونك في ال débit، ولكن قبل كانت charges nettes في ال débit، غادا تولي في الكريدي، تولي produits nets sur cession des TVP، يعني في ال débit. و TVP غادي نحطوها حتى هي في الكريدي، و TVP نحطوها في الكريدي كذلك. ال TVP غادي نحطو لها le prix d'achat، يعني ال valeur origine اللي هي 100، 100 اكسيون ب le prix d'achat ديال 100 درهم كل وحده، يعني 100 في 100 هي 10000. وال produits nets غادي نحطو la différence، يعني هذاك الربح اللي ربحنا اللي هو 20 درهم في كل اكسيون، يعني حنا بعنا 100 اكسيون، يعني 20 درهم في 100 هي 2000. وغادي نجمعوا 10000 زائد 2000 اللي هي 12000، اللي هي ثمن البيع، يعني بعنا 100 اكسيون وكل اكسيون بعناها ب 120 هي 12000. كذلك الى كان عندنا ال commission اللي هو service bancaire وال TVA ديالو، كنديروهم، كنشدو 10000 كنزيدو على 2000 وكنقصوها من ال TVA وال commission، واللي بقى لينا كنحطوه في la banque. هذه في حاله الا كانوا، اما الا ما كانوش، هذه زائد هذه كنحطوها هنا. ومن وراها directement كنديرو l'annulation ديال provision اللي كنا déjà كانت خرجت لينا reprise، اللي كتلاحظوا معنا هنا اللي CD، يعني ZCD اللي هما خرجت لينا 900، كنديروا لها l'annulation هنا. وحتى لهنا كنكونوا سالينا يعني les écritures ديال TP و TVP. وان شاء الله في la vidéo الجاي غادي نخدموا l'actif circulant، يعني les stocks، وغنخدموا l'actif immobilisé اللي هما ساهلين وبساط وبزاف بزاف بزاف. اذا كيف ما كنت قلت لكم في la vidéo اللي قبل، غادي تلقاو الكتاب ديالي اللي غادي نلوحو في la description ان شاء الله، اللي هو فيه كل شيء، يعني فيه بزاف ديال les examens، فيه بزاف ديال les exercices، انا اللي مصوبهم، انا اللي حاطهم، يعني حاط les examens. وغادي تلقاو النمرة ديالي ديال الواتساب، يعني مرحبا بكم، صيفطوا لي message في اي وقت، يعني غادي نجاوبكم، ولا صيفطوا لي message في فيسبوك، يعني اي مشكل صيفطوه ليا وغادي نجاوبكم. والله يوفقكم وان شاء الله خير. السلام عليكم.